والله العظيم شفت مئات من الناس يتابعون حفل الافتتاح ودموعهم تنزل من عيونهم بدون اي شعور وهم ما يدرون بنفسهم، وانا واحد من هاي الناس. يا جماعة، معقولة بالبصرة يصير هيك؟ والله ما مصدقين. احنا نقدر، احنا نقدر، ومن زمان ومظلومين اعلاميا، نقدر نسوي هذا الشيء، بس واخيرا انصفتنا الحياه، اخيرا انصفونا اخواننا الخليجيين، الف الحمد لله والشكر. والله نقدر، والله قادرين. وطبعا هاي البطولة الوحيدة اللي بالتاريخ اللي نجحت قبل لا تبدئي. نعم، نريد بطوله بعد اكبر من كاس الخليج، مع احتراماتنا لكاس الخليج، بطوله عريقة بالنسبة للدول الخليجيه، بس نريد كاس العرب، نريد كاس اسيا. حفل افتتاح عظيم والعظمة لله. شكرا لكل شخص من عدنان درجال الى عامل النظافة اللي يشتغل بالملعب. اي والله، شكرا لكم واحد واحد، شكرا لكل من ساهم بنجاح هاي البطولة.